من بحر القوافي بكتب ابيات وزنها طن، فصاحة بلاغة أدب أميز حروفي من وزنه. قال البحر يا بشر رغم أني صغير السن بتكلم ما هم من الموت ولا تخبروني عنه، أنا بطل عتمه وأنا درعاه في كل المحن، لا شب نار الوغان يجبر الخصم في طحنه. احنا أسود المنايا رغم المحن رغم الفتن، ومن يقلد علينا عنتر والله ما نهنا بدفنه. ترى البحر يسم قتال الإنسها والجن، كل البشر للبحر خاضعة من يوم كنه. جاهل صبي غلام يا حسين الظن، روح قبل ما يقرح الباروت نسمعك لحنه، روح قبل ما يقرح الباروت نسمعك لحنه. سلامة.